السلام عليكم ورحمة الله. دابا عاود نزيدو ندوزو ليكزيرسيس 4. اكزيرسيس 4 وليكزيرسيس 4 هنا عاود يعني بحال ولكن غير هنايا عندي لو شيما، يعني لو بوي ماشي بحال كيما خدمنا، ولكن غادي نحاولو نفهمو واحد الصوالحات لي جداد هنايا. ليكزيرسيس فيه ما يتقال دونك بحال قبيله نحاولوا. كانت هنا باديه باش نوصل لكم الفكره. كانت عندي البوتونسيال ديالي من موا اسير 2 لاسير 2، نحاولوا نبديوها من الزيرو لا مثلا حتى لا. كانت بحالها غادي تهود بواحد البوتونسيال وتجي بحال هكا. غادي نديروا هذا غير بالنقاط، غادي يجي بحال هكا. متفقين معايا؟ بحال هكا، يعني هذه هي البوي اللي كنت خدام بها قبيله بحال هكا. غير هنايا راني دابا بديت بالزيرو. بغيت نوريكم غير واحد الفكره دونك باش بلا ما نعاودو للتمرين. دونك بحال هكا بحال هكا كالبوتونسيال. هذا 1 هذا 2 وهذا 3 حتى هو نديروه غير بالنقاط حيت ما كاينش. متفقين معايا؟ هادو غادي نحيدوه. هذا 3. دونك لقينا لي سوليسيون، خصنا نخدمو يعني بهذا اسمو. لقينا لي سوليسيون، لقينا في 1 ركزوا معايا راه ماشي هما الحلول، انا غير نوريكم لا ميثود اللي غادي نخدموا بها. في 1 هنا اللي لقيناها حيت هنا او بوزيتيف هنا موان في 0 ها هي فينا. دونك اسمو تعطيني A1 اكسبونونسيال اي كا 1 اكس بليس A1 بريم اكسبونونسيال موان اي كا 1 اكس. يعني نفس السيناريو. حنا السؤال قالك تروفي لي سوليسيون ماتيماتيك، لا ماشي هادي 4 قالك ديتيرميني لي سوليسيون دو ليكواسيون دو شرويدر. المهم بحال هكا لقينا هادو هما لي سوليسيون. في 2 لقينا A2 اكسبونونسيال اي كا 2 اكس بليس A2 بريم اكسبونونسيال موان اي كا 2 اكس. في 3 ايكال A3 اكسبونونسيال اي كا 1 اكس. فوالا. دونك حنا في هاد ليكزيرسيس عندنا غير بحال هاك. مشى هذا منا ما مشاش طلع. دونك هذا ما مشاش طلع يعني الطروا ما كايناش، يعني هاد البارتيه اللي طلعت هكا ما كايناش. دونك هاد الفونكسيون مشات. اجي لي هاد الحاجز، ها هو فين هاد الحاجز اللي كان هنا، كان يرد لي لوند غيفليشي، كان يغيفليشي لي لوند. دابا هاد الحاجز ما بقاش، هادي راه ماشيه بحال هكا. دونك لوند غيفليشي في 2 هذا شكون كان يديرها في 2. دونك لوند غيفليشي في 2 هي هادي ايكالا 0. دونك هادي ايكالا 0 حيت هاد قلنا هو اللي كان يدير لي الغيفليشي. دونك هذا اللي راهي مثلا الا جا شي واحد نيشان تفرج هاد ليكزيرسيس راه ما غاديش يفهمني شنو راني نقول، راني نهضر يعني هذا تابع ليكزيرسيس 3. دونك قلنا ملي كان عندي هاد الحاجز تما كان يخلي لي لوند ترجع. دونك هذا الا كان غير هكا هذا راه كلشي الميليو 2 يعني ال 2 ما كاينش هاد الحاجز. دونك لوند غير اون فوا دوز هنايا جات غادي تضرب اوند غادي تغيفليشا اوند غادي دوز. هاد لوند اللي غادي دوز هي اللي غادي تزيد تكمل. دونك هذيك عباره عن اوند انسيدون اوند ريفليشي. متفقين معايا؟ كاين اوند ترونسمي هي اللي غادي تدخل للزوج وهي اللي غادي تكمل اللي هي A2 اي كا اكس 2. دونك هذه مشات. متفقين معايا؟ دونك A2 بريم ايكال 0. دونك في هاد ليكزيرسيس سوليسيون ديال ليكواسيون غادي يخرج لي في 1 اكس ايكال A1 اكسبونونسيال اي كا 1 اكس بليس A1 prime exponentielle moins IK 1 x phi 2 عندي غير دو سوليسيون غير دو فونكسيون دو ريجيون غتعطيني اي 2 IK 2 x. فوالا هذا هو لي سوليسيون دو ليكواسيون دو شرودينغر. هذا السوليسيون الزاوج سمو قالنا يعني لي كونديسيون غادي نحدو عاود لي كونديسيون لي كونستون دانتيغراسيون. غادي نطبقو كونديسيون او ليميت. كونديسيون او ليميت
كونديسيون او ليميت هنا عندي غير وحده، عندي فين كيتلاقاو هاد دو زون، ان مع دو كيتلاقاو هنا، وهذا راه هو الزيرو، كيتلاقاو هنا في هاد البوان. دونك يعني اون اكس ايكال زيرو، اون اكس ايكال زيرو عندي في ان دو زيرو ايكال في دو زيرو، و في ان بريم دو زيرو ايكال في دو بريم دو زيرو. دونك نزيدو نكملو لي كونستانت ديالنا. في ان في الزيرو غادي تعطيني A1 حيت اكسبونونسيال زيرو تجيب لي 1 بليس A1 بريم ايكال هادي في الزيرو ايكال A2. هادي بريم سما غادي تجيب لي اي K1 A1 ونعوض بالزيرو غادي تجيب لي زيرو موان اي K1 A1 بريم نعوض بالزيرو غادي تجيب لي، نقول تجيب لي الزيرو تجيبو لي 1 لي اكسبونونسيال زيرو هي 1. عاود هادي نديري فيها غادي تبقى لي اي K2 A2 ونعوض ليكسبونونسيال بالزيرو تجيب لي 1. تمشي هاد الاي مع هاد الاي مع هاد الاي، يعني شنو غادي نلقى؟ غادي نلقى بلي ان A1 بليس A1 بريم ايكال A2، ونلقى A1 K1 A1 موان K1 A1 بريم ايكال K2 A2. شنو كيعني؟ كيعني بلي ان A1 زائد A1 بريم ايكال A2 و A1 moins A1 prime égale à K2 sur K1 fois A2. هما الكونستانت دانتيغراسيون. نزيد هادي ندير هادي زائد هادي باش تمشي هادي مع هادي، يعني غادي تعطيني زوج A1 égal 1 plus K2 sur K1 A2، يعني A1 égal 1 demi K1 نوحد المقام K1 plus K2 sur K1 fois A2. فوالا هادي هي A. ندير هادي ناقص هادي، هادي ناقص هادي، هادي ناقص هادي تمشي هادي مع هادي، غادي تعطيني جوج A1 بريم إيكال A2 عامل لي 1 موان K2 سور K1. دونك A2 بريم إيكال K1 موان K2 سور زوج K1 فوا A2. هادي هي A2 بريم. A1 بريم ماشي A2 بريم، A1 بريم. دونك أنا خرجت A1 en fonction de A2 و A1 بريم en fonction de A2. نقدر نخرج عاود العكس A2 و A1 بريم en fonction ديال A1، يعني بحال هنا A2 égal زوج K1 divisé par K1 زائد K2 fois A1. وعندي A1 بريم égal K1 moins K2 sur زوج K1 fois A2. A2 هاني خرجتها هي زوج K1 divisé par K1 plus K2 fois A1. مشات هادي مع هادي غادي نلقى A1 بريم égal K1 moins K2 divisé par K1 plus K2. فوالا
هاني خرجت A1 A1 و A2 Donc, هذوما les constantes d'intégration. Deuxième question 2. Question 2 قالك déterminer le coefficient de réflexion transmission. Attention, هنايا بداتي 2 coefficient de transmission et de réflexion. Attention, هنايا هنا في هاد ليكزيرسيس مع هاد ليكزيرسيس. هنايا البوتنسيال سيميتريك، لاحظ هكا هكا هكا. دونك الفونكسيون اللي هنايا سيميتريك، يعني في واحد لانتيغرال موان A سير 2 حتى ل A سير 2 كاينه فونكسيون يعني مديفينيا موان لانفيني حتى لبليس لانفيني، وهنايا فونكسيون وهنايا فونكسيون وهنايا فونكسيون. مي هاد البوتنسيال اللي سيميتريك. دونك هنا ملي كتكون سيميتريك حنا كنعرفو لا نورماليزاسيون ديك المره قلت لكم يعني موان A حتى ل A موان كذا، يعني داك ليسباس يعني إلي سيميتريك. قلنا الماكسيموم كنصيبوه توجور في السونتر، يعني منا قلت لكم هادي في ليكزيرسيس 1. هنا منا يعني هنا لقيناها نورمي ايكالا 1 بروبابيليتي. المهم هادشي شفنا في ليكزيرسيس 1. مي هنايا ليكزيرسيس ني با سيميتريك. دونك ني با سيميتريك هذا ما كاينيش، ما نقدروش نقولوا بلي ان لي فونكسيون راهم هنا نورمي، يعني باش نكالكيليو البروبابيليتي، يعني لي فونكسيون دونك ني با نورمي في هاد الحاله. دونك هنا ملي كيكونوا ني با نورمي ما كنطبقوش العلاقه الاولى، ما نطبقوش العلاقه الاولى، حيت الا طبقنا العلاقه الاولى امبوسيبل نلقاو ار بليس تي حتى هي نورمي اللي ايكال 100%، امبوسيبل. مي كاينه ان اوتر غولاسيون اللي كاينه في الميكانيك كوانتيك اللي هي كنمشيو بلي كورون دو بروبابيليتي. لي كورون دو بروبابيليتي حتى هي سي ان اوبيراتور عنده واحد الغولاسيون ديالو، يعني بار ديفينيسيون هي كان ديمونستراسيون ديالها. مي دابا كناخدوها هكاكي جي غادي منين نزيدو تقراو يعني هاد الشيء، يعني غادي تعرفوها منين جات. كاين ديمونستراسيون ديالها، يعني جي كتساوي اش بار سير دوزيام فوا اي بسي ايطوال الفونكسيون دون ديالنا دي دو بسي كونجيغي ديالها، يعني سير دي دو اكس. اتونسيون هنايا ان سول ديريكسيون كاينه في 3 ديريكسيون. هنا ملي راه عندنا ان سول ديريكسيون هادي هي نتاع ان سول ديريكسيون بسي دي دو بسي ايطوال سير دي دو ايغريك دي دو اكس. كان غادي نجي نقول لكم ايغريك داكشي علاش كون كان عندي اكس ايغريك غنديرها عاود حتى لايغريك ونديرها حتى لزد. دونك هذه هي اللي نطبقوا باش نخرجوا الكوفيسيون دو ريفليكسيون ترانسميسيون. فين الفونكسيون اللي كانوا عندي؟ لي فونكسيون اللي كانوا عندي هما هادو. هذه هي لانسيدون، هذه هي الريفليشي، وهذه هي ترانسمي. دونك جي انسيدون تساوي لي اش بار سير دوزيام اي بسي ايطوال، يعني بسي ايطوال يعني لانسيدو ايطوال، يعني الفونكسيون ايطوال انسيدون. فين الفونكسيون ايطوال لانسيدون هي هذه يعني ايطوال شحال غيولي لي غيولي لي A1 اكسبونونسيال اي كا 1 اكس. كانت هكا ولكن هي راه ايطوال، دونك خصني نضرب هنا في واحد الموان. الديريفي ديالها الديريفي ديال البسي الديريفي ديال هادي ديال الفونكسيون انسيدو. دابا راني في لانسيدو كنديريفي غير ديال لانسيدو، كنخدم غير بلانسيدو، يعني غادي تعطيني A1 فوا اي كا 1 اكسبونونسيال اي كا 1 اكس موان ها هي الموان هادي لانسيدون اللي هي A1 اكسبونونسيال اي كا 1 اكس
فوا لا ديريفي ديالها ايطوال قلنا نضربو في الموان، منين ندير لها لا ديريفي تهبط الموان، فوا موان اي كا ان اكسبونونسيال اي كا ان اكس، يعني هنا موان حيت راها ليطوال، هي ايطوال درنا لها ايطوال كنضربو في الموان. دونك فوالا الموان في الموان ولات بليس، اكسبونونسيال في اكسبونونسيال تجيب واحد، يعني هادي مشات، هادي بليس هادي موان تجيب واحد، اسمها غادي نلقى اش بار سير دوزيام اي، هنايا A1 في A1 غادي تعطيني A1 او كاري اي K1 موان في الموان تعطيني بليس، هنايا خصنا A1 راني نسيتها، هنايا A1 في A1 تعطينا A1 او كاري اي K1. هاد الاي مشات مع هاد الاي K1 نخرجها تعطيني اش بار سير دوزيام K1 فوا A1 او كاري ديال جي انسي. ميم ريزونمون، يعني غادي ندخل عاود الا بغيت جي ريفليشي غادي ندخل دابا هاد الفونكسيون، دخلت بهادي في الاول، دابا غادي ندخل بهادي ا بريم، يعني غادي تعطيني ا بريم عوضا A1 تعطيني ا بريم، يعني هي اش بار سير دوزيام K1 راني عاد في 1 ياك، راني خدام غير في 1 ريفليشي والانسيدون كاينين في 1، يعني غادي ندير K1 هنا A1 بريم او كاري. إلا مشيت للترونسمي يعني جي ترونسمي كتساوي لي، دونك غادي ندخل بهاد الفونكسيون ترونسمي هي هادي ندخل بها، غادي تجيب لي اش بار سير دوزيام، ولكن ما نديرش K1 دابا راني خدام في الزوج، ندير K2 يعني نفس الديمونستراسيون اللي درنا هنا، K2 فوا A2 او كاري. متفقين معايا؟ A1 بريم نخرجها، A2 نخرجها، A2 هي هادي، A1 بريم هي هادي، دونك كلشي نعوضو، دونك عندي جي انسيدون يعني لو كورو انسيدون، هذا لو كورو انسيدون يعني اش بار فوا K1 سور دوزيام A1 او كاري كورو انسيدون. attention جي ريفليشي غادي تساوي لي اش بار K1 سور دوزيام A1 بريم او كاري اللي هي هادي تعطيني K1 موان K2 او كاري ديفيزي باغ زوج، يعني 4 K1 او كاري. كنت خرجتها en fonction de A2 A1 بريم كنت خرجتها، فين حطيتها يا الله، ها هي A1 بريم هنايا فوا A2 او كاري اللي هي غادي تعطيني اش بار K1 سور دوزيام فوا A1 بريم هي هادي، هنايا راني نسيت A1 كنت ناسيها في الاول، دونك غادي تعطيني K1 موان K2 سور K1 بليس K2 لو تو او كاري فوا A1 او كاري. متفقين معايا؟ دابا اسمو بقانا جي ريفليشي جي ترونسمي ايكال اش بار سير دوزيام فوا K2 ها هي فين فوا A2 او كاري، A2 كنت خرجتها ها هي فين اون فونكسيون دو A1 يعني هي 4 K1 او كاري
sur K1 plus K2 au carré fois A1 au carré. Voilà. Donc, il abrite T par définition هو G transmission بلاصة غير كي كنا نديرو على G incident. و R هذا شحال غادي يعطيني، يعني جي ترانسمي على جي انسيدون، غادي تمشي اش بار مع اش بار، تمشي دوزيام مع دوزيام، تمشي ا ان او كاري مع ا او كاري، نعوضو هنايا كاع ونهنيو السوق، غادي تعطيني جي ترانسمي هي 4 K1 au carré divisé par K1 plus K2 le tout au carré fois A1 au carré divisé par G transmis اللي هي attention H bar fois K2 sur deuxième، هنا يعاود H bar fois K1 sur deuxième A1 au carré. Donc A1 au carré مشات مع A1 au carré، deuxième مشات مع deuxième H بار مشات مع H بار، وهنايا K1 تبقى لي شحال تبقى لي K2 وهنا K1، دونك غادي تعطيني K2 sur K1 fois 4 K1 au carré sur K1 plus K2 le tout au carré. يعني تمشي واحد K1 مع واحد K1 غادي نلقى T égale à 4 K1 K2 divisé par K1 plus K2 au carré. متفقين معايا؟ إلا مشينا ل R هو جي réfléchi نور على جي انسيدون إيكال جي réfléchi راه عندي، يعني غادي نلقى K1 يعني ملي نعوض K2 sur K1 plus K2 au carré. ولو كان نجي ندير غادي نلقى R1 إلا زدت عليها T غادي تعطيني 1. كون تعوضو R وتعوضو T ديها القيمة ديالها، يعني دابخي الكالكيل، يعني مبغيتش نديرو تعوضو هادي وهذا الR وتجمعو عليها هادي، ها هي هنايا اسما غادي تعطيك. نحاولو نفيريفيوها غير هنا R بليس T شحال هي R شحال هي K1 au carré، هنا غادي ننشر K1 au carré moins زوج K1 K2 plus K2 au carré plus T اللي هي 4 K1 K2، حيت علاش؟ حيت عندهم المقام بحال دونك sur K1 plus K2 au carré. هنا 4 هنا 4 ناقص جوج تبقى لي جوج، يعني نمشي هنا وندير جوج، هادي شكون هي؟ متطابقة، هما هي K1 زائد K2 au carré على K1 زائد K2 au carré شحال تعطيني؟ 1. فوالا هاكاك. دونك R égale à 0. Donc R égale à 0. R égale à 0. هذا شنو كيكافئ؟ بلي أن K1 égale à K2. يعني K1 égale à K2. K1 égale à K2 فوقاش يمكن يتساوى؟ حيت K1 كنا بيناها ديجا هي دوزيام E سير H بار أو كاري، و K2 هي الراسين دوزيام E بليس V0 سور H بار أو كاري. يعني باش K2 كتساوي K1 إلا كانت V0 نيجليجابل ولا تساوي الزيرو، يعني باش تكون V0 صغيرة بزاف من E باش نقدر نيجليجيها، خصها تكون صغيرة بزاف من E. هنا غادي يكون R إيكال 0.
منين يكون ار ايكال زيرو كنكون كيما قلت لكم في الفيديو اللي سبق فين كنكون في الفينومين ديال ترونسبارونس. و الى تي ايكال زيرو فوقاش تي ايكال زيرو الا كانت كا 1 ايكال زيرو تي لا كا 2 ايكال زيرو بيان سير مي كا 2 امبوسيبل تساوي زيرو. علاش؟ لان راه قلنا في الهبطه يعني نورمالمون كا 1 اللي خصها وحده بحالها تجيب لي هذه زيرو، هذا ما عمرو يكون يساوي زيرو في هذه الحاله. مي الا كان ايكال زيرو هذا كيعني وحده من هادو ايكال زيرو، سيتادير كا 1 مثلا ايكال زيرو. في هذه الحاله ضروري كا 1 هي اللي خصها تساوي زيرو. علاش؟ قلنا ها كيفاش جايه دايره، دونك جايه دايره بحال هكا، دونك كا 1 هي اللي خصها توقف يعني الاولى. اما الا وصلت، الا كانت اوند كانت جايه ووصلت هنايا راه امبوسيبل ما تهبطش، فهمتوني؟ الا وصلت حتى لهنا بحال الماء وتقول لي ما يهبطش راه امبوسيبل. يعني باش نقولوا يعني ترونسمي يعني من الاول نقولوا كا 1 ايكال زيرو، كا 1 ايكال زيرو باش ما توصلش هنا، يعني با دو بروباغاسيون في هاد لا لينيا، هي قبل ما توصل هنايا با دو بروباغاسيون. يعني هذا في هذه الحاله كنقولوا بلي راه عندي فينومين دو ريزونانس. فينومين ديال الريزونانس، نفس لانتربريتاسيون اللي درتو في الفيديو اللي سبق. المهم هذا هو التمرين، هذه هي السيرية 3. ما تنساوناش بالدعاء وتبقاو على خير، والى اللقاء.